والخير والتيسير، عواشر مبروكه، ندخل عليكم دائما باليمن والبركات. رجعنا لمواضيعنا في الحلقة ديال اليوم. كيف ما قلنا، اليوم غادي نتعرفوا على مجموعة تكنا، تكنا للطرب الحساني والموسيقى العصريه. اليوم معنا رئيس المجموعة الحسين المنشور، اللي اليوم غادي يتكلم معنا كذلك على العمل الجديد ديالهم، عمل اللي كيتكلم على ذكرى انطلاق المسيرة الخضراء. اللحظة ربما معنا السي الحسين منشور. اهلا وسهلا سيدي. مرحبا استاذي، مرحبا، الله يعطيك الخير. شكرا. معكم الحسين المنصور، رئيس مجموعة نجوم تكنا للطرب الحساني والموسيقى العصريه، ومرحبا وفرحانين بهذا اللقاء هذا، بهذا الذكرى ديال عيد المولد النبوي الشريف. وفي نفس الوقت غنتكلموا عن الاغنية ديالنا، ديال اغنية المسيرة الخضراء، اللي تعرف العيد ديال المسيرة الخضراء نهار 16 11، ما بقى والو، وان شاء الله باش تثبت الاغنية ديالنا اللي كتب الله. وقيت لك كل احترام وتقدير استاذي. اهلا وسهلا. غير الا كان ممكن تشوف شي بلاصه، لان كنسمعوا واحد شوية ديال الضجيج كيأثر شوية على المكالمة بيننا وبينكم، باش نتكلموا مزيان على هذه المجموعة هذه. اذا مجموعة ربما ماشي جديده، مجموعة اللي بدات على ما اظن في 2003، عندكم مشاركات كثيره. شنو النوع الموسيقي اللي كتشتغلوا عليه السي الحسين المنشور؟ دابا كتسمعني مزيان استاذ؟ كنسمعك مزيان، تبارك الله عليك، خليك بحال كذا. مرحبا، تفضل. مرحبا مرحبا. نقدم لكم التعريف ديال المجموعه، نعرفكم المجموعة اولا. تفضل. مرحبا. مجموعة نجوم تكنا للطرب الحساني الموسيقى العصرية برئاسة الحسين المنشور، تاسست سنة 2003 ميلادية. لهذا لها عده مشاركات محليه وطنيه، واهمها مهرجان سيدي قاسم ومهرجان الرحل محمد الغزلان، مهرجان الداخلة للشعر والاغنية الحسانيه، وعده مهرجانات كثيرة كثيره. نعاود لك هادشي كثير، قائمة طويله. شنو حتى لا اطيل عليكم استاذي، ولك كل الاحترام والتقدير استاذي. وعندنا الالبومات، عندنا البوم واجد حاليا على الاغنية ديال وطنية غالي، اغنية وطنيه، وعلى الاغنية ديال الام، وكنوجدوا في نفس الوقت واحد الاغاني وطنيات عنوانهما واحدة حح اللي ما يمدح، والاغنية الثانية نبينا ما حد وحي. تفضل. مجموعة عريقه، مجموعة عريقة وعندها عده اغاني في عده مواضيع. بالنسبة لكم انتم، يعني هذه المدة اللي كتشتغلوا فيها هي مده اللي غيكون فيها انتاجات كثيرة بطبيعة الحال. اخر انتاج لكم هو ربما المسيرة الخضراء، كيف ما تكلمتي، يعني كيتكلم على ذكرى انطلاق المسيرة الخضراء. تكلمنا شوية على هذا العمل هذا، مع من اشتغلتوا، الكلمات شكون، الالحان؟ مرحبا مرحبا استاذي. اغنية المسيرة الخضراء من الحان العبد المذنب اللي كيتكلم معك، اللي هو الحسين، ومن كلمات فعلا، التوزيع الموسيقي ديالي والاستوديو ديال صابل بروب، وفيها عده فنانة من داخل الوطن وخارج الوطن، فيهم عبد رباع اللي في السويد، فيهم جمال خبيز من فرنسا، ابن مدينة كلميم نيت، والاغنية مغنيتها مجموعة نجوم تكنا اللي هو المغني ديالها ملعيني الرقاوي، ومعنا الحاوض بويهات في الكورال و les instruments، وكان معنا سعيد بوغرين في الجيتاره. واغنيه ما نجحت 100% ونتمناوها تنجح الاغنيه، ونكونوا صريحين، ما نجحتش 100%، ذاك المستوى اللي كنا باغي توصلوا ما وصلته استاذي. نعم، وربما هذا هو السؤال اللي بغيت نطرح، يعني كيف ما قلنا مع.